طريقتنا ذوق وشوق وعبرة وعبرة عين دمعها كله دم. طريقتنا جد وجهد ولوعة وخلوة صدق خالص وتكتم. طريقتنا ألا نرى الشق للعصا فإن موالاة الجماعة ألزام. طريقتنا ود لكل موحد وأن نسدي إحسانا لمن هو مسلم. طريقتنا بالآدميين رحمة كما أمر الهادي الرسول المكرم. طريقتنا أن نشهد الخلق كلهم بخير وأن نزوي الأذية عنهم. طريقتنا محو الرياء وطرحه وحفظ نظام الصدق